وين كنت؟ يا زلمة اتكل على الله يا زلمة. معك معك دخان شريك؟ وين دخانة؟ ما بتعرفني ما معي دخان، انا فقير. كل يوم هيك شكلك. لا يا شريك، انت بتعرفني انا ما صاحبك الكفو؟ كفو. لا يا معلم، حبيبنا اللزم. يا شريك بتعرف ايش القصة؟ ايش صار معي اليوم؟ ماشي شغل الدوحة. لك ايه احكي لي ايش صير هون؟ لك ايش؟ لك يا زلمة اقسم بالله بتعرف، لك هو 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 الجيران شايفون. فين اول شيء سيجارة؟ اعطيني نشف فيني. لا انا عم الدخان. سيك سيجارة. سيك يا احكي لي زلمة. ايش صير معك يا زلمة؟ المهم هونيك نحن طلعنا من اول المحل بتوعي محل، بس المحل الثالث مسكر. مسكر؟ ايه مسكر. وانا ايش بدي فيه المحل؟ يا زلمة. اجا ابو الدخان. كيفك شريك؟ جواب الغلا ان شاء الله. كيفك؟ ايش بدك؟ والله جاي برك عندك هيك شوي نشرب كاسة شاي ولا تسقيني كمان. ما بتشرب شاي ببيتكم؟ لا ما عندنا بيت، نحن بتعرف نحن بطلنا. نحن ما عندنا سكر. بطلنا الدخان والشاي كل شيء، نحن عندنا ممنوعات. هون سيجارة ما معي دخان. ما معه؟ ما معي. بطلته ليش؟ بطلت. لا ما لا بعت لك على الواتساب انه انا بعرف بعت لك، ما وصلك الرسالة انه ما ضل معي دخان؟ هون سيجارة. والله يا شيخ مالك باكيت جديدة ما خرجتها. شيري باكيت؟ إيه. فرديني يا شيخ. ما انت بطلتوه اشتريت باكيت. افتحها. ها؟ ليك؟ ايوه.